يا مكان في غابة كبيرة وجميلة عايشين فيها حيوانات كتير، وكل واحد فيهم مختلف عن التاني في الشكل. كان في لولو الزرافة، رقبتها طويلة جداً وبتحب تاكل من الشجر العالي. وفي سمسم القرد، شقي وبيحب الضحك واللعب. وفي فلفل الفيل، كبير وقوي وهادي جداً. وفي زيزو الأرنب، صغير وسريع جداً وبيخاف شوية من الأصوات العالية. في يوم من الأيام، سمسم القرد قرر يعمل عيد ميلاده في بيته وسط الغابة، وقال لكل أصدقائه: يا جماعة، أنا عامل عيد ميلاد في بيتي، تعالوا نفرح ونلعب سوا. كل الحيوانات فرحت جداً وقالوا إنهم هييجوا، ومن ضمنهم لولو الزرافة اللي كانت مبسوطة لأنها بتحب تجمعاتهم. يوم الحفلة جه، ولولو الزرافة لبست وردة جميلة على راسها وراحت وهي فرحانة. بس أول ما وصلت بيت القرد، الباب كان عادي وصغير شوية بالنسبة لحجمها، فلما حاولت تدخل، رقبتها الطويلة خلتها ما تقدرش تدخل بسهولة. وفي نفس الوقت الحيوانات اللي جوه بدأوا يضحكوا ويقولوا: بصوا لولو الزرافة، رقبتها طويلة ومش عارفة تدخل، شكلها مضحك. لولو الزرافة وقفت مكانها وحست بزعل شديد وعيونها دمعت. فجأة سمسم القرد خرج بسرعة وقال بصوت عالي: استنوا، اللي بتعملوه ده اسمه تنمر، وده غلط جدا. وبعدين قال لهم بهدوء: اسمعوني كويس، كل واحد فينا مختلف عن التاني ومفيش حد شبه حد. وبدأ يشرح لهم: لولو الزرافة رقبتها طويلة، وده بيخليها توصل لأكل عالي محدش يقدر يوصله. فلفل الفيل كبير وقوي، بيقدر يساعد غيره ويشيل حاجات تقيلة. زيزو الأرنب صغير وسريع، وده بيخليه يهرب من الخطر بسرعة. وأنا سمسم القرد بحب اللعب والضحك والتنطيط، وبخلي الجو كله فرح. وبعدين قال: يعني كل واحد فينا عنده ميزة مختلفة، ومفيش حد كامل أو شبه التاني. ربنا خلقنا مختلفين عشان نكمل بعض، مش عشان نضحك على بعض. الحيوانات سكتت وبدأوا يحسوا بالندم. راحوا عند لولو الزرافة وقالوا: أسفين يا لولو، إحنا ما كانش قصدنا نزعلك. ابتسمت وقالت: ولا يهمكوا، أنا بس زعلت شوية. سمسم القرد قال: يلا نكمل الحفلة ونبقى مبسوطين كلنا. وفعلا كملوا عيد الميلاد، والزينة كانت في كل البيت والكيكة في النص، وكل الحيوانات كانت بتلعب وتغني وتضحك. وفي النهاية لولو الزرافة كانت مبسوطة جدا لأنها حست إنها مقبولة زي ما هي. وفي آخر اليوم قال سمسم القرد: لازم كل واحد فينا يحب نفسه ويكون واثق فيها، وما يزعلش من شكله أو اختلافه، لأن كل واحد فينا مميز وجميل زي ما هو.